صل على محمد وآله وعجل فرجهم الشريف. يا مهدي يا مهدي يا صاحب الزمان يا مهدي، اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. يا مهدي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. يا مهدي اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف. يا مهدي اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل. يا مهدي اللهم صل على محمد وآل محمد. يا رسول الله يا رسول الله يا رسول الله يا خير خلق الله يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين يا أمير المؤمنين يا سيد الوصيين، اللهم صل على محمد